السلام عليكم احبائي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. كما كتشوفوا اليوم، كما كتبت لكم في العنوان، اعمار من ممثلين، بعض الممثلين مسلسل جوديا. واليوم غادي نبدا لكم بالممثله والمذيعه المغربية نجاة الوافي. نجاة الوافي من مواليد 1975، السن ديالها ما يناهز 47 سنة. ننتقل إلى الممثل الكبير حميد الزوغي. حميد الزوغي ممثل ومخرج مغربي من مواليد الدار البيضاء، ازداد عام 1942، السن ديالو يناهز 80 سنة. ننتقل إلى ابتسام العروسي. ابتسام العروسي ممثلة مغربية من مواليد بني عروس، ازدادت سنة 1990، العمر ديالها يناهز 32 سنة. ننتقل إلى الممثل جواد السايح. جواد السايح ممثل مغربي وفنان كوميدي من مواليد الدار البيضاء، 6 مارس 1966، السن ديالو يناهز 56 سنة. ننتقل إلى الممثلة الجميلة ندى الهداوي. ندى الهداوي ازدادت يوم 3 يناير 1989، الأصل ديالها مغربي، السن ديالها يناهز 33 سنة.